وسلام على راسو. اليوم نهار spécial. علاش؟ حيت غادي نمشي نتلقى لواحد الدري اللي كنعرفو 20 عام هادي، ومن بعد بزاف ديال المحاولات اليوم غادي نتلقى ليه في المطار وغنديكم معايا. يلا، في الحقيقة ما غاديش نتلقى لواحد، غادي نتلقى لزوج ديال الناس. غير قبل ما نمشي قلت غادي ندوز ناخذ واحد ال energy drink، قضية ناشطه. المهم راني تقريبا على بعد كيلومتر فاصلة جوج على المطار، ولكن هذيك كيلومتر فاصلة جوج راه 13 دقيقه. الطريق غير الدورة الدورة ديال المطار مبلوكيه. انتم شوفوا الطريق كيفاش داير، شفتوها فين محبوسه، وانا راني جالس كنتسنى على سر الغفلة يبانوا عندي، وفجاة ولكن خارج. صلاة وسلام على رسول الله. وهنا البطل الثاني كيبان ليا جاي، عريس الغفلة. خرجنا نديرو دويره مع السي بدر، وما نساوش شعارنا ديما هو Welcome to Canada with zero solution.